كلمة منسيين هاي قليلة عالشي قاعدة نشوفه احنا هنا، منسيين خالص، لا منظفات لا شي، لا مساعدة لا ولا خالص ولا حدا، يعني حتى الأطفال دحق البارح، يعني أنت تعرف وضع المخيم وشفت، والله حتى الخيم اللي فوقنا هريانة، والله ما عاد نقدر، يعني الشمس قامت تفوت على قلب البيوت. الخيمة ذاك القيداني ذاك ما بي مساعدات ولا كل شيء، احنا حصريا يعني ما حصلنا حتى مساعدة خالص هذينا، والعالم تشتغل بالوصاخ وبالبلا والهاي، يجيبون من المكبات تا يبيعون تا يجيبون خبزهم واكلهم وش مصروفهم اليومي. ونرجع